السلام عليكم. وعليكم السلام. علي زعيم. لك عايشين ومبسوطين وعين الله عليكم، ولا عندكم دكيتوا واحد بالسجن 10 سنين ظلم. بس شو عليه؟ الله عالظالم يا اهل حارتي، الله عالظالم يا اهل حارة اللوز. يا عمي شحني ليكني قدام منكم حي ارزا، طلعت من السجن نص محكومية، حسن سير وسلوك يعني، لأني ما قتلته لأبو خالد الفاكهاني. اللي قتله لأبو خالد الفاكهاني قاعد بينكم عم ياكل ويشرب من أكلكم وعم بيسوح وينوح قدام منكم، ماكم شايفينه منوب. يعني بالمختصر عم يضحك عليكم. ايه وهلا شو بدك يعني؟ شو بدي؟ تبع معي زعيم لهلا. أول باشتان أنا طلعت من السجن. ثاني باشتان قلبي مليان منكم خيرات الله. ثالث باشتان أنا يا زعيم انحبست 10 سنين ظلم. 10 سنين ظلم يا أهل حارتي. معلش يا عمي، نحن أولاد اليوم بعون الباري، كل يوم بدي أعمل عيب وكل يوم بدي أعمل مصيبة ومشكلة، واللي إله عندي شيء يجي ياخده من الرقبة. وحياة مين زرع الشوارب بخلقتي، وحياة مين زرعهم بخلقتي وبيكونوا على حريمي، إيش كان ما بخليكم تندموا على كل شيء عملتوه فيه. خلصت اليوم، يلا استودعناكم. أسع هيك يا أسع هيك عمي، أسع حالك تنفش حالك، أسع. عبود؟ نوري خليني ربيه زعيم. لا نوري لا، عبود بضل ابن حارتنا. هلا فاير ومعصب، بس بعدين الليل. بأمرك زعيم. يا شباب، عبود ما بدي حدا يتعرض له بنوب، سامعين؟ عبود عندي.